إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، أيها المؤمنون، اعلموا رحمكم الله تعالى أن من أضر الأمراض الاجتماعية فساد الأخلاق، فإن فساد الأخلاق يورث الانحلال والضياع ويهدم كيان الأمة ويهدم المجتمعات الإسلامية. قال الشاعر: وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. فما فسدت أخلاق أمة إلا ذلت بعد عزها وتمزقت بعد تماسكها. ومن أعظم ما يفسد الأخلاق ويسبب النزاع والشقاق فاحشة الزنا، التي هي أعظم الفواحش إثماً وأشدها جرماً وأسوأها عاقبة في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ألا وإن ظهور الزنا في المجتمعات مؤذن بخراب الديار وفناء الأعمار وزوال النعم وحلول النقم ونزع البركات وموت الفجأة وانتشار الأمراض. قال صلى الله عليه وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: والزنا يجمع خصال الشر كلها من قلة الدين وذهاب الورع وفساد المروءة وقلة الغيرة، فلا تجد زانيا معه ورع ولا وفاء بعهد ولا صدق في حديث ولا محافظة على صديق ولا غيرة تامة على أهله. فالغدر والكذب والخيانة وقلة الحياء وذهاب الغيرة من القلب، كل ذلك من شعب الزنا وموجباته. قال رحمه الله: ومن موجبات الزنا غضب الرب سبحانه بإفساد حرمه وعياله. ولو تعرض رجل إلى ملك من الملوك بذلك لقابله ذلك الملك أسوأ المقابلة. قال صلى الله عليه وسلم: يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. يا أمة محمد، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. ومن موجبات الزنا وأضراره سواد الوجه وظلمته وما يعلوه من الكآبة التي تبدو للناظرين. ومن موجبات الزنا وأضراره الفقر اللازم، فمن وقع في الزنا ابتلاه الله بالفقر. وفي الأثر يقول الله تعالى: أنا مهلك الطغاة ومفقر الزنات. وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه يقول: يا معشر المسلمين، إياكم والزنا، فإن فيه 6 خصال
ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة. فأما اللواتي في الدنيا فذهاب البهاء، يعني ذهاب نور الإيمان. فأما اللواتي في الدنيا فذهاب البهاء ودوام الفقر وقصر العمر. وأما اللواتي في الآخرة فسخط الله وسوء الحساب ودخول النار. ومن موجبات الزنا وأضراره أنه يسلب صاحبه اسم الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا زنى العبد خرج منه الإيمان فكان كالظلة على رأسه، ثم إذا أقلع رجع إليه الإيمان، يعني إذا تاب وندم رجع إليه إيمانه، وإلا لم يرجع. وقال عليه الصلاة والسلام: من زنى أو شرب الخمر نزع الله منه الإيمان كما يخلع الإنسان القميص من رأسه. ومن موجبات الزنا وأضراره قلة الهيبة، فتنزع هيبته من صدور أهله وأحبابه. تنزع هيبة الزاني من صدور أهله وأحبابه، فهو أحقر شيء في نفوسهم وأحقر شيء في عيونهم، بخلاف الرجل العفيف فإنه يرزق المهابة والحلاوة. ومن موجبات الزنا وأضراره ضيقة الصدر، فإن الزناة يعاملون بضد مقصودهم. فإن من طلب لذة العيش وطيبه مما حرمه الله عليه عاقبه الله بنقيض قصده. فإن ما عند الله تعالى لا ينال إلا بطاعته، ولم يجعل الله معصيته سببا إلى الخير أبدا. ومن موجبات الزنا وأضراره أنه يجرئ صاحبه على قطيعة الرحم وعقوق الوالدين وكسب الحرام وظلم الخلق وإضاعة أهله وعياله، وربما قاده الزنا إلى سفك الدم الحرام. فهذه المعصية، أي معصية الزنا، لا تتم إلا بأنواع من المعاصي قبلها ومعها، فهي محفوفة بجند من المعاصي قبلها، ومحفوفة بجند من المعاصي بعدها، ومحفوفة بجند من المعاصي معها، وهي أجلب شيء لشر الدنيا والآخرة، وأمنع شيء لخير الدنيا والآخرة. فإذا علقت بالعبد فوقع في حبائلها وأشراكها عز على الناصحين استنقاذه، وأعيا الأطباء دواؤه. وقد وكلها الله جل وعلا بزوال النعم، وكل الله معصية الزنا بزوال النعم. فإذا ابتلي بها عبد فليودع نعم الله عليه. ومن موجبات الزنا وأضراره أنه يعرض صاحبه لسكن التنور الذي رآه النبي صلى الله عليه وسلم. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم أصنافا من الناس يعذبون، فكان مما رأى عليه الصلاة والسلام أنه قال: فأتينا على مثل التنور فإذا فيه لغط وأصوات. قال: فاطلعنا فيه فإذا فيه رجال ونساء عراة، وإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم، فإذا أتاهم ذلك اللهب ضوضوا، يعني صاحوا صياحا شديدا. قال: قلت للملكين: من هؤلاء؟ قال: هؤلاء الزناة والزواني. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم إذ أتاني رجلان فأخذا بضبعي، يعني أخذا بعضدي، فأخرجاني فأتيا بي جبلا وعرا وقالا لي: اصعد. فقلت: إني لا أطيقه. فقال: إنا سنسهله لك. قال: فصعدت حتى كنت في سواء الجبل، يعني في نصف الجبل، إذا أنا بأصوات مديدة يمدونها مدا، إذا أنا بأصوات مديدة. فقلت: ما هذه الأصوات؟ قالوا: هذا عواء أهل النار.
ثم انطلق بي فإذا أنا بفوج أشد شيء انتفاخا وأنتنه ريحا وأسوأه منظرا، فقلت: من هؤلاء؟ فقال لي: هؤلاء قتل الكفار. ثم انطلق بي فإذا أنا بفوج أشد شيئا انتفاخا وأنتنه ريحا كأن ريحهم المراحيض، فقلت: من هؤلاء؟ قال: هؤلاء الزانون والزواني، هؤلاء الزانون والزواني. ومن موجبات الزنا وأضراره أن حسنات الزاني تذهب إلى زوج من زنى بها، أن حسنات الزاني تذهب إلى زوج تلك المرأة التي زنى بها، فيأخذ هذا الزوج من حسناته يوم القيامة حتى يرضى. قال صلى الله عليه وسلم: حرمة نساء المجاهدين على القاعدين كأمهاتهم، وما من رجل من القاعدين يخلف رجلا من المجاهدين في أهله إلا نصب له يوم القيامة، فيقال له: يا فلان هذا فلان، يا فلان هذا فلان، فخذ من حسناته ما شئت، خذ من حسناته ما شئت. ثم التفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه فقال: ما ترون؟ هل يدع من حسناته شيئا؟ ما تظنون؟ هل يدع من حسناته شيئا؟ وفي رواية يقال له: يا فلان هذا فلان خانك في أهلك، فخذ من حسناته ما شئت، هذا فلان خانك في أهلك، فخذ من حسناته ما شئت. ثم قال صلى الله عليه وسلم: فما ظنكم؟ أي هل تظنون أنه يدع شيئا من حسناته؟ لا والله، لا يدع شيئا من حسناته. وقال الله تعالى عن أهل النار، وقال الله تعالى عن النار: وإن جهنم لموعدهم أجمعين، لها 7 أبواب، لكل باب منهم جزء مقسوم. قال أهل التفسير: أشد تلك الأبواب غما وحرا، أشد تلك الأبواب غما وحرا، وأنتنها ريحا الباب الذي للزنات الذين ارتكبوا الزنا بعد العلم. وقال بعض السلف: يجد أهل النار رائحة منتنة فيقولون: ما وجدنا أنتن من هذه الرائحة، فيقال لهم: هذه ريح فروج الزنات. فما أعظم الزنا، ما أعظم الزنا يا عباد الله، وما أسوأ عاقبته، وما أشد عذاب أهله، وما أشد انتقام الله منهم. قال صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب بعد الشرك أعظم عند الله تعالى من نطفة وضعها رجل في فرج لا يحل له. اللهم اعصمنا من الزنا، اللهم اعصمنا من الزنا، وجنبنا سبيله وطرقه وأسبابه يا كريم يا رحمن يا رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المسلمون، لقد حذرنا الله سبحانه وتعالى من الاقتراب من فاحشة الزنا فقال: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. قال العلامة السعدي رحمه الله: والنهي عن قربان الزنا أبلغ من النهي عن مجرد فعله، لأن ذلك يشمل النهي عن جميع مقدماته ودواعيه، فمن حام حول الحمى يوشك أن يقع فيه. وإن الله تعالى قد وضع سبلا للخلاص من هذه الجريمة النكراء الفاحشة العظيمة. فمن أجل الحماية من الزنا يا عباد الله وضع الله الحدود: الجلد لغير المحصن، والرجم حتى الموت للمحصن. فإن الجاني إذا علم أن هناك رادعا فإنه يرتدع عن هذه الفاحشة العظيمة. ومن أجل الحماية من الزنا أمر الله بغض البصر فقال: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. وقال سبحانه: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن.
ومن أجل الحماية من الزنا أمر الله المرأة بالحجاب، وهو ستر جسدها كاملاً صيانة لها ولمن يراها من الرجال. ومن أجل الحماية من الزنا منع النبي صلى الله عليه وسلم الخلوة بالمرأة التي ليست من محارم الرجل، فقال عليه الصلاة والسلام: لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم. ومن أجل الحماية من الزنا منع النبي صلى الله عليه وسلم المرأة أن تسافر من غير محرم، فقال صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر إلا ومعها ذو محرم. ومن أجل الحماية من الزنا حرم الله الاستماع إلى الأغاني، فإن الاستماع إلى الغنى من أكبر دواعي الزنا والفجور. ومن أجل الحماية من الزنا منع النبي صلى الله عليه وسلم أن تخرج المرأة متطيبة، قال عليه الصلاة والسلام: أيما امرأة استعطرت ثم خرجت فمرت على قوم ليجدوا ريحها فهي زانية، وكل عين زانية، أي كل عين نظرت إليها فهي زانية. ومن أجل الحماية من الزنا حرم النبي صلى الله عليه وسلم مصافحة المرأة الأجنبية، فقال عليه الصلاة والسلام: لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. ومن أجل الحماية من الزنا حث النبي صلى الله عليه وسلم شباب الأمة على المبادرة إلى الزواج، فقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، أي أن الصوم يضعف شهوة الجماع. ومن أجل الحماية من الزنا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الدخول على النساء، فقال عليه الصلاة والسلام: إياكم والدخول على النساء. فقال رجل من الأنصار: يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ أي أخبرنا عن الحمو، ما حكم دخول الحمو على النساء؟ أفرأيت الحمو؟ قال: الحمو الموت، الحمو الموت، الحمو الموت. ويعظم الزنا عند الله تعالى إذا كان من شيخ كبير، قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم: شيخ زان، وملك كذاب، وعائل مستكبر. وكذلك يعظم إثم الزنا عند الله إذا كان بامرأة الجار، فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي الذنب أعظم عند الله؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قال: قلت ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قال: قلت ثم أي؟ قال: أن تزاني بحليلة جارك، أو أن تزني بحليلة جارك. فاحذروا الزنا يا عباد الله، احذروا الزنا أيها الشباب، احذروا الزنا أيها الشباب، فإن أمامكم النار وسخط الجبار. احذروا الزنا أيها الناس، واحذروا وسائله، واحذروا أسبابه، ولا تتبعوا خطوات الشيطان، وامتثلوا أمر الله جل وعلا إذ أمركم فقال: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، فإنه من يتبع خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. احذروا الزنا يا عباد الله، فهو من أعظم أسباب زوال النعم وحلول النقم ومحق البركات وانتشار الأمراض التي لم تكن في أسلافكم، والابتلاء بالفقر والتعرض لعذاب الله جل وعلا يوم القيامة. نسأل الله العافية والسلامة. اللهم اعصمنا من الزنا ومن سائر المحرمات يا رب العالمين.
اللهم اعصمنا من الحرام قليله وكثيره صغيره وكبيره يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نستودعك ديننا وعقيدتنا وأخلاقنا وأبناءنا وبناتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احمنا بحماك واحفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك يا ذا الجلال والإكرام، ولا تجعل للشياطين علينا سبيلا يا حي يا قيوم. اللهم احفظنا من أمامنا ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شأثهم ووحد صفهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، ولا تجعل للكفار عليهم سبيلا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.